لا تقلق، الله موجود، الله عز وجل فوق الظروف. اللي في ظروف صعبة، في ضغوط، في حصار، المكاسب قليلة، فرص العمل نادرة، الله عز وجل في كتابه الكريم قال: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. الله عز وجل أنشأ لك حقا عليه، قال له: يا معاذ، ما حق العباد على الله؟ حق العباد على الله إذا هم عبدوه قال ألا يعذبهم. مع الإيمان ما في ألم، ما في حزن، ما في يأس، ما في إحباط، أمرك بيد الله، ما سلمك الله إلى أحد، قال لك إليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه. تلعب بالكرسي. اتق الله يجعل الله لك مخرجا. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. عليه الصلاة والسلام. صباح الخير البنات، تحياتي ليكم. واشكم اليوم؟ صبحنا معاكم الصباح، شربنا قهوتنا معاكم الصباح، بكرنا، واليوم حنديروا معانا غدانا مش عشانا، العشية خارجة. قلت نحي عليا اللي كيدي، وحتى صبت النوم ما حبش تصحى. هيا قلت ربي خير فيها، قلت نو ولا مش نو، اليوم نخرج بربي ان شاء الله. قلت نحي ليا الفطور ونهز روحي ونروح نقضي قضياتي. صباحكم بالخير البنات، عكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، امهاتنا وحباباتنا كامل كامل. اليوم حتشاركوا معانا غدانا كيما مالفين تشاركوا معانا عشانا. مرحبا بكم كامل معانا وتضويونا في كوزينتنا. اليوم درنا الفلفل، راح نديرو فلفل حميص شكشوكة مش سلاطة، غدا خفيف. قلت نزيد نزكي معاه شوية حميص. دركا الخولة شوينا الفلفل والطماطم. هزيهم بعد روحي نقية. نقيهم. ونكمل نحكي مع حباباتي الغاليات. اليوم بنياتي جيناكم بوصفة سهلة ورمضانية بامتياز. الوصفة هذه جيبي ب10,000 روز وارواحي. والوصفة دي وش يلزم لها؟ المكونات تاعها. الحاجة الأولى تحطي الماء يغلي فوق الغاز. ومن بعد تجيبي 10,000 روز وتجيبي زيتون بلا علف حتى ب10,000، زوز عظمات، المعدنوس، القارص، والقراين تاع الفلفل اللي يحب يحط الفلفل، و10,000 فرماج اللي تقدري عليه وانتي والعائلة تاعك، وتزيدي معاه la chapelure والفارينة. ودرك نعطولكم la recette كيفاه تجي. وطريف تاع دجاج باللي تاني ليك عندك في الدار، وكي تحبي ما ديريش الدجاج ما ديريش الدجاج، خاطركش الروز هذا راح نديرو معاه وتتبعوا la sauce بالبصل، ما نكتروش البصل، والفلفل الكحل. ودرك تتبعوا معايا الوصفة زي ما نحطوا الملح في الماء وتحكمي الروز تاعك اخاوتي وبنياتي، تغسلوه الصواع باللي عندك، حتى الروز الرخيص هذاك اللي يدقدق متاع المحلبي كيما نقولوا احنا اللي نرحيوه، هذاك هو اللي خير تجيبيه، تغسليه وتشليه وتحطيه يغلي في الماء. مش لازم الروز بسمتي ولا الروز المفور تاع الميزان normal، تاع الميزان normal. يعطيك الصح، حنا نحبوا هذا اللي الوصفة هذه اللي قالها الروز هذا اللي مدقدق بعد، ونخليوه يغلي ويطيب على نار قليله، لازم يكون زايد طياب. راكم تسمعوا خاوتي، يطيب خلاص، لازم يطيب. كيما نقولوا حنا شوية يعجن. ودرك تشوفوه زي ماه. درك نخليوه يطيب. ونرجعوا لكم la sauce. واش يلزم لها la sauce؟ انا قلنا دجاج باللي عندك، وكان ما عندكش ما ديريهش الدجاج. مش لازم. هذا المكونات هذه تكفي وتوفي. هاكم تسمعوا فيا خاوتي. درك نعطي لكم الطريقة تاع التفتيفه تاع البرم، واني نعرفكم فحلات وشاطرات. مش نحن نعطي لكم، بصح كما قلنا لكم نجيبوا لكم افكار، وعن شوية من عندي وشوية من عندكم، وهي ماشية. وكي تحير لكم هاكم تلقاو وصفات امي تعتمدوا عليها ساعة ساعة، وخاصة في رمضان. هذيك هي. وهادو هم الوصفات المفضلة لولادنا. ساعة ساعة احنا وتحير لنا ماما. عارف كيما ينوضوا وقتها واش حندير اليوم، والله. واش حنطيب عشاء، واش حندير غدا. لازم نعبد ديما كل يوم، وهذا système يومي. ربي يكون في عوننا وعاونكم ان شاء الله يا رب. نحطوا الزيت كالعادة والعوايد. قليو بنياتي البصل، هذه ما تليقلهاش البصل ياسر. ونحطوا الفلفل الكحل والتوابل ثاني ما فيهاش ياسر. فلفل الكحل باكو وجنزبيل. البنات انا قلت لكم امي طبق لرمضان. ونخليوه يتقلى الدجاج بالعقل. نزيدو نحطو الزيتون. تحطي درك الزيتون. ما تكتروش الملح باش البرمة ما تجيكمش مالحة، خاطرك شاو الزيتون. وانا كيما قلت لكم الزيتون تاعي ما نغليوهش في الماء، يجيني صامت. نخليه نغسلو صفا مرتين ولا ثلاثة بالماء وتحطيه مع التقليه. صح بكري كنا انا كنت تغليه بكري يا ماما. بكري قلت لي وعدي ما في حتى طعمه، يجينا صامت في حتى طعمه. نحطوا الملح شوية برك، وانا قلنا المسوس يداوى والملح خاوله ما يداواش، وسختو مرقه بيضاء تبان فيها الملح، تبان فيها الملح. راكم تسمعوا خاوتي. فدرك نخليو برمطنا تتقلع، وهيا خوله روحي درك نقي الفلفل حلو باش نحطوه يطيب الشكشوكه تاعنا. الفلفل الحلو اخاوتي يوم ما يتغسلش، تغسليه قبل ما تشويه، ترى ما تروح بنتو، هتروح بنة تاع التشواط هذاك، وهذيك هي اللي تجيب البنه. يغسلوه ويشيحوه بكا يشويوه. وكيما يشويه ينقيوه طول نضيف، يخليو البنه هذيك تاع باش تجي البنه تاع التشواط، باش يجي بنين. وهذه هي الماكلة تاعنا المفضلة احنا، surtout مع الكسكسي. الكسكسي تاع الحميص تاع السلاطه، وهذا كيما كي تعود وصفه خفيفة هكا وخفافه نديروه ديما، نزكيوه مع الوصفات الخفاف تاع صيف نتاع عيد. ربي يوصلوا علينا على خير وعافيه ان شاء الله يا ربي وعليكم. دركا يا خاوتي وحباباتي هاي تقلات برمطنا نمرقوه، ما تكتروش الماء شوية خاطركش الدجاجة طياب. هكا وبرك. ودركا نروحوا لكم للروز. الروز من بعد ما تشرشم في الماء وهاو كيفاه ولا طاب خلاه، طاب خلاه. هاكم تشوف كيما نقولوا حنايا يعصد. يطيب لازم يعصد، نخليوه يسقطر. ودركا تشوفوا la recette نتاع الروز كيفاه نخدموه، ساهله ماهله ما فيها حتى شيء. واش حديري دركا ماما؟ دركا طاب الروز كيما قلت لكم، خليته يبرد. شوفوا البنات كيفاه جا. يبرد. دركا نديروا له الفلفل الكحل، الملح ما نديرولوش الملح خاطرك شو درتي له في الماء. درنا له في الماء عادي تشرشم. نحطوا له شوية فلفل الكحل ونحطوا له المعدنوس. المعدنوس قصوها رقيقه، معدنوس مليح. انا نموت على الحشاوشه بنيات. ودركا واش ندير واخا؟ نمعسيه. دركا نمعسو بيدي. وثاني حاجة البنات ما تشريوش روز المفور. هاني قلت لهم. قلت لهم روز الابيض. قلت لهم لازم الروز الرخيص هذاك. دركا نمعسوه سوا وندخل. لا كاين حتى رخيص وكاين مفور. لا مش مفور. يشريو الاخر normal اللي قلت لهم تاع المحلبي. دركا نحكمو نمعسو، ما كانش خدمة الخدمة تاع اليدين، حاجة كيما هذه نخدمها بيديا. نمعسوها سوا مع بعضها، نخلطو المعدنوس بصح خليوه حتى يبرد او يحكم السخانه الروز. احباباتي يولي كشغل عجينه. مليح حتى لوليداتنا يعودوا ملايكات، بنين يجي يسخف. دركا كي نمسوه ونكملوا. دوكا نحكمو شوية روز ونحشيوه بالفرماج. هاكم تشوف احباباتي، تعمليهم صويبعات. صويبعات ونحطوهم في الصحن. يعني قلت لكم طبق تاع رمضان، ربي يجيبوا علينا على خير وعافيه. وديما اطباقنا بسيطة واقتصادية. دركا يا خاوتي من بعد ما كملنا معسنا الروز وحطينا فيه الفلفل الكحل والمعدنوس ودرناه كيما هكا صويبعات، دركا نمرغدوه في الفارينه وحشيناه بالفرماج ونحطوه في العظام هكا. بعد ساهل خلاص، يجيكم يقرمش ويسخف. تزيدو تحطو في la chapelure ومن بعد تقليوه. تقويوه المرة الاولى الغاز، وكي تحطوا الكعب من بعد تنقصوا عليه باش يطيب لكم. قوي باه يحكم روحه. دوك نعطيكم الطريقة الاولى. وهنا نقول لكم يا البنات فضلا وليس امرا، اللي وصل معانا للجزء هذا في الفيديو يدير لنا like واشتراك و partage البنات، وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا. حبيباتنا وامهاتنا، ها البنات الطريقة، طريقة سهلة وبنينة. نزيدو نعاودو نفس الكرة حتى نكملو كلش. جو خفيف، خفاف ريشه ماما. جاو يهبلوا. والله خريشه. دركا يا خاوتي العزاز عشانا طاب، وعشانا يسخف ويهبل، خفيف وظريف وبنين ويشهي. شهيناكم في الجنة خاوتي الحبابي. درناكم les croquettes تاع الروز يقرمشوا وبنان يشهي. وكملنا طيبنا الحميص. جربوا اطباقنا نتاع رمضان 100% وتبيني به وجهك لفاميلتك ولادك ومولا بيتك. ومامتو بنين واقتصادي. واقتصادي. تحبوا ديروه بالمرق بلا صوص بيضة كيما درتو انا، تحبوا تطيبوه كيما هكا وتقليوه وتاكلوه مع المايونيز. انتم دركا والاختيار نتاعكم، تحبوا ديروا حتى la sauce حمراء، تتفنوا وتنوعوا في كوزينتكم. ونقول لكم احباباتي العزاز ما تنسوناش بال partage وال like والاشتراك فضلا وليس امر. ودركا ندوقوا معاه مخاوله كعبه. دوقي يا ماما وحلينا كعبه نشوفوها من الداخل كيف ما هي. هاي نحلو كعيبه نشوفها. بسم الله. شوفوا خاوتي هاكم تشوف يسخف يسخف ويقرمش، يسخف يسخف. نزيدوا عليه الصبه تاع المعدنوس. الله الله، اللي يحب يدير المعدنوس. ها وانا ندوقو شوية بالمايونيز. بسم الله. وطاي بنينه. انا ذقت كعبه من الفوق خاوتي وبنياتي قرمش، ومن الداخل طري زبدة. وجربوه. ودركا واش نقولوا لهم اخاوله؟ نقول لهم تصبحوا على خير وفي الامان وليلة سعيدة. في امان الله. دركا يا خاوتي العزاز عشانا طاب، وعشانا يسخف ويهبل، خفيف وظريف وبنين ويشهي. شهيناكم في الجنة خاوتي الحبابي. درناكم les croquettes تاع الروز يقرمشوا وبنان يشهي. وكملنا طيبنا الحميص. الشكشوكة. الله الله. وخاوتي وحباباتي جربوا اطباقنا نتاع رمضان 100% وتبيني به وجهك لفاميلتك ولادك ومولا بيتك. ومامتو بنين واقتصادي. واقتصادي. تحبوا ديروه بالمرق بلا صوص بيضة كيما درتو انا، تحبوا تطيبوه كيما هكا وتقليوه وتاكلوه مع المايونيز. انتم دركا والاختيار نتاعكم، تحبوا ديروا حتى la sauce حمراء، تتفنوا وتنوعوا في كوزينتكم. ونقول لكم احباباتي العزاز ما تنسوناش بال partage وال like والاشتراك فضلا وليس امر. ودركا ندوقوا معاه مخاوله كعبه. دوقي يا ماما وحلينا كعبه نشوفوها من الداخل كيف ما هي. هاي نحلو كعيبه نشوفها. بسم الله. شوفوا خاوتي هاكم تشوف يسخف يسخف ويقرمش، يسخف يسخف. نزيدوا عليه الصبه تاع المعدنوس. الله الله، اللي يحب يدير المعدنوس. ها وانا ندوقو شوية بالمايونيز. بسم الله. وطاي بنينه. انا ذقت كعبه من الفوق. اخوتي وبنياتي قرمش. قرمش. ومن الداخل طري الزبدة. وجربوه. ودركا واش نقولوا لهم اخوله؟ نقول لهم تصبحوا على خير وفي الامان وليلة سعيدة. في امان الله.